السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. بما ان انا طبعا عاملة عملية التكميم المعدة، فطبعا الدهون غلط عليا، ما باكلش حاجات فيها دهون كتير. فعلشان السمك كان اخف اكلة ليا بعد العملية، فالدكتور صراحة هو اللي كان قايل لي على الوصفة دي. قال لي اعملي السمك دوت من غير زيت خالص، وهتاكليه كأنه مقلي بالظبط، بما ان انا من الناس اللي بتحب السمك المقلي. فقال لي اعمليه بالوصفة اللي أنا هقولك عليها دي، هتاكليه من غير زيت خالص، وهيكون طعمه حلو جدا، وهتحس ان هو مقلي بالظبط، ولا هتحس بفرق خالص، غير ان هو خفيف ما بيتعبش المعدة. فحبيت طبعا لما تذكرت الوصفة حبيت أفيدكم بيها، وأقول لكم على الوصفة بتاعتنا النهاردة اللي أنا ماشية عليها بقالي فترة كبيرة. بصوا بقى، معانا كيلو ونص من السمك. انتوا طبعا انا بقول لكم الكميه اللي انا جايباها يعني، بس انتوا طبعا هاتوا الكميه اللي انتوا عايزينها. يفضل السمك يكون كبير عشان السمك يكون اصلا فيه نسبه دهون منه فيه، علشان لما يتعمل يعني ما يطلعش ناشف، او ما يطلعش طعم وحش. فانا بقول لكم ان السمك يكون حجمه من كبير لوسط، او من وسط لكبير، ما يكونش صغير يا جماعه. يبقى انا جبت كيلو ونص من السمك، ونضفته كويس وظبطته زي ما انتوا شايفينه كده. وبدأت بقى ايه بعد ما نضفته كويس، انا حبيت برضو اوريكم ان كان هو جاي مش نضيف يعني، وانا ايه كنت بنضف فيه قدامكم. ممكن اعصر عليه ليمون وارش عليه شوية كمون وشوية ملح، واسيبه شوية علشان برضو يتملح معايا كويس، وممكن اشتغل فيه زي ما انا هبدأ معاكم على طول. هنجيب بقى السمك بعد ما ننضفه كويس ونظبطه يعني من بره ومن جوه. هنبدأ نفتح فتحات في ظهر السمكية كده، نشقها من كل اتجاه شقين كده. وهنعمل برضو رز صيادية، هيكون طعمه جميل جدا جدا. انا برضو بما ان انا ماشية مع الفيديو، فهقول لكم الحاجات اللي انا هعملها جوه الفيديو. بغسل الرز وبنقعه، بسيبه كده في جنب لغاية لما احضر السمك بتاعنا. بعد ما زي ما قلت لكم غسلنا السمك، بنشق في ظهر السمكية شقين كده من كل اتجاه. وبعد كده بنجيب دقة السمك اللي هي الثوم والفلفل الأخضر أو الفلفل الأحمر، وبنحط كزبرة ناشفة، وبنحط كمون، وبنحط ملح، وبندق الخلطة دي جامد جدا، وبنحط شوية شبت معاهم، وبندق الخلطة دي جامد جدا لغاية ما تنعم معانا. وبعدين بنروح نحشي بطن السمك علشان يتملح ويتبل معانا ويكون طعمه حلو، من غير من غير ما يعني ما نحس ان احنا بناكل حاجة تقيلة. وبعد كده بنروح بقى متبلين السمك معانا، وبنشق زي ما قلت لكم ظهر السمكية، ونروح رشين على ظهر السمكية من فوق شوية كمون وشوية ملح وعصرة ليمونة، ونظبط كده السمك والملح بتاعه، ونركن السمك كده حوالي ساعة، نسيبه في الخلطة دي. طبعا لما يتملح يا جماعة هو أصلا هيتاكل لوحده من غير أي يعني، من غير زيوت يعني صراحة. انا الوصفه دي زي ما قلت لكم انا عملتها من بعد عمليه التكميم، لان طبعا المعده بتكون في الاول ما بتستحملش حاجات فيها زيوت. احنا ممكن نقعد سنه كامله ما بناكلش حاجه فيها زيت نهائي، يعني الا نوادر نوادر. فطبعا انا لما كنت من عشاق السمك صراحه، بعد العمليه كان اخف اكله، والاكله اللي بتتهضم معايا بسرعه كانت هي السمك صراحه. فانا ايه بقى لما الدكتور قال لي عليها، جربتها انا لوحدي كذا مره وعجبتني، وعملتها لاولادي كذا مره وعجبتهم جدا جدا. فطبعا لما عجبتنا والله انا ما كنتش متذكراها، على الرغم ان انا بادئه القناه من حوالي شهر ونص، بس ما خطرتش في بالي يعني. طبعا ملحت السمك. انا بس حبيت اتكلم معاكم شويه لغايه لما يجي الجزء اللي بعد كده عشان نمشي مع الفيديو. بعد ما خلاص ملحت السمك وظبطته، بنركنه كده في جنب لمده حوالي ساعه. هنجيب بقى الوصفه الاساسيه، او الحاجه الاساسيه اللي هتطلع السمك مقرمش معانا وطعمه حلو جدا. هنجيب بقى ايه، هنجيب معلقه واحده من الدقيق، وحوالي 3 معالق من النشا، وكيس فيجيتار. تمام، معلقه دقيق و3 معالق نشا او معلقتين من النشا، وكيس فيجيتار، طبعا ده على حسب كميه السمك. وبنحط بقى شويه شطه وشويه بابريكا وشويه كمون على الدقيق ده كله، وشويه ملح برضو، ونملح الخلطه دي. وظيفة بقى الفيجيتار مع الفيجيتار مع النشا ايه، ان بيطلع ظهر السمكية مقرمش، مش بيطلعه مندي، يعني بيخلي السمكية مش مندية. تمام. لان السمك لما هيدخل تحت الشواية في الفرن يعني ممكن يتقلب كأنه مشوي، لا، في الحالة دي هو هيتقلب كأنه مقلي.
يعني فاهميني؟ هي بس كل الفكرة في الخلطة بقى دي، اللي هو النشا مع الفيجيتار. هو بقرمش ظهر السمكية، ما بيخليش ظهر السمكية تحسوا ريحة الدخانة فيه، لا ما بتشموش ريحة الدخانة فيه خالص. تمام. قال لي بقى هتجيبي ايه؟ هتجيبي بخاخ الزيت وترشي رشة زيت او ترشي رشة مية. المهم ان الدقيق مع الفيجيتار يمسك في ظهر السمكية، ما يكونش قابب لفوق فيطلع زي قشرة. احنا عايزين الفيجيتار مع النشا يمسك في ظهر السمكية. ممكن ترشوا بقى في الحالة دي رشة زيت بخاخة الزيت او ترشوا رشة مية. انا صراحة حطيت مية، ما حبيتش برضو اعمل الفيديو معاكم ويكون في زيت، بس يعني الافضل يعني ان انتوا ترشوا رشة زيت خفيفة. تمام. بعد كده بقى ايه، على اقرب شبكة الفرن، يعني اقرب حاجة ناحية الايه، ناحية النار، يعني قريبة هتكون من النار بس ما تكونش قريبة يعني جامد، علشان ما تعملش السمكية تحرقها زي ما لسعت معايا السمكية، لان الشبكة كانت قريبة جدا من النار. بس لما قلبته على الناحية التانية نزلت الشبكة درجة تانية. تمام. انا برضو حبيت اقول لكم طبعا دي وصفة السمك. بعد كده بقى بصوا السمك، هي صراحة من هنا كانت قريبة من النار زي ما قلت لكم، بس صراحة لما بيطلع من الفرن بتلاقوه طعم جدا جدا وخفيف جدا جدا. هتشوفوا الوش التاني غير الوش الأولاني. أنا كان معايا حوالي 5 سمكات، عملت 4 قدامكم وسبت واحدة في جنب. الواحدة اللي في جنب دي أنا قليتها في الزيت عشان أوريكم الشكلين مفيش بينهم اختلاف كتير، يعني كشكل مفيش اختلاف كتير، الطعم بقى مفيش اختلاف نهائي، صدقوني والله العظيم. وجربوها وان شاء الله انا متاكده ان هي هتعجبكم. بنحمر البصلتين كده كويس جدا ونحط عليهم رشه سكر في الاخر. لما يبدا ياخد اللون البني معانا نحط رشه سكر حوالي معلقه صغيره علشان يبدا يتكرمل معانا. وبننزل بقى بالميه ياخد غلوتين لغايه اللون بتاع البصل ما ينزل في الميه. وبعد كده ايه، بننزل بالرز عليهم. اول ما يتشرب الرز بنوطي عليه النار وبنسيبه يستوي. ده الرز البني اللي احنا بنقول عليه البني، او رز الصياديه زي ما في ناس بتقول عليه. وكده نكون خلصنا الرز. بنبدا بقى نقلي السمك، قصدي نقلب السمك على الناحيه التانية ونسيبه برضو في الفرن. شايفين درجه البني هنا احسن من المره اللي فاتت، بس هي كانت الغلطه بتاعتي انا، مش غلطه يعني، لا هي كانت عندي انا صراحه، انا اللي قربت السمك من الايه، من النار يعني. فإن شاء الله بقى لما تطلعوا السمك من الفرن بتروحوا بقى ايه تاكلوه سخن كده، بيكون طعمه جميل جدا يا جماعة. بصوا عامل ازاي، والله العظيم بيكون طعمه جميل جدا جدا. انا ماشية على الوصفة دي بقالي فترة كبيرة من يوم ما عملت العملية، ومستطعماه برضو مش هقول لكم وحش. بصوا هو تحسوا فيه مقلي على مشوي، بس طعم المقلي اكتر، ما بيطلعش مندي كده او ريحة الدخانة، ما بيطلعش فيه ريحة دخانة خالص، وانتوا بتاكلوه بتحسوا ان هو مقلي اكتر من المشوي. بس كده، هو ده الفيديو اللي انا حبيت اعمله معاكم، او الوصفه اللي انا حبيت اعملها معاكم واشارككم برضو الفكره، جايز تعجبكم. وان شاء الله لما تعجبكم تدعوا لي دعوه حلوه كده وكومنت حلو وتعملوا لي لايك للفيديو. بصوا ده شكل السمك بتاعنا. انا بقى حبيت اعرفكم، ممكن بقى لو الصاج بتاعكم بيلزق فيه السمك ممكن تدهنوا الصاج زيت عشان بس ما يلزقش السمك، انما انا عندي الصاج دوت ما بيلزقش فيه السمك خالص. هو ده صاج الفرن، فيعني ايه اخد وقدم في النار شويه، فالصاج ده ما بيلزقش فيه السمك خالص، سواء دهنت زيت او ما دهنتش. انا ما بدهنش زيت. انا وريتكم السمكيه اللي انا قليها كده في جنب، بقول لكم دي مقليه، يعني عملت لكم لا يعني دي مش دي مقليه في الزيت. بصوا بقى شكل السمكية اللي أنا قليها في الفرن من غير زيت خالص، شكلها وطعمها جامد جدا يا جماعة. جربوها وإن شاء الله هتعجبكم، علشان الزيت غالي والتكلفة غالية كتير، فإن شاء الله أنا متأكدة إن هي هتعجبكم ماديا والطعم كمان إن شاء الله هتعجبكم. لو عجبكم الفيديو بتاعي النهاردة ادعوا لي دعوة حلوة وكومنت حلو ولايك حلو إن شاء الله. ومع ألف سلامة يا حبايبي، مع السلامة.